السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نكملوا الكور ديالنا بالنسبة للناس ديال ستريكتور الجبريك على القناة ديالنا في يوتيوب اكزو ماروك. في هذه الحصة ان شاء الله غادي نشوفوا مورفيزم دو كوب. الوغ اللي ما شافش الحصص اللي فاتت يمشي يشوفهم باش يضبط معنا المسائل ديالنا، لان هذه الحصة الستة، يعني الحصة الاولى الخمسة خاصكم نضبطهم. الوغ كما العادة غادي نديرو الديفينيسيون، نعطيو لي زيكزومبل باش نضبطوا المسائل ديالنا، نشوفوا بعض لي بروبريتي وبعض لي تيوريم ونديرو لهم ديمونستراسيون كما العاده. الوغ نبداو. اون ابليكاسيون اف، عندنا اف ابليكاسيون، دونك اللي ما عرفش الفرق ما بين فونكسيون ما بين ابليكاسيون يقدر يمشي للكور الشابيتر ديال الابليكاسيون، راه شارحينها مزيان يعني، دونك خاصكم ضابط المسائل ديالك. Une application F entre deux groupes G bar est dite مورفيزم. دونك هنا كما كنشوف ان القوانين مختلفين، يقدر يكونوا بحال بحال، يقدر يكون هنا الضرب يقدر يكون البلس بلس اكسيتيرا. صافي، حنا درنا ايطون هنا دي مقلوبه، يعني قوانين هادو لو صافي. سي بيان. الوغ ايديت مورفيزم، فوقاش كنقولوا عليها مورفيزم؟ سي سولمون سي تحققت واحد القضيه بسيطه، ان اكس و ايغريك كينتميو لنا جي لونسومبل جي، حيث ان اف الايماج ديال اكس كومبوزي جي كتساوي لنا اف دو اكس كومبوزي اف دو ايغريك. سي بيان. دونك على حساب القوانين اطوال دونك القانون الاول بالنسبه للجروب جي، القانون الثاني بالنسبه لجي بريم. هنا لاحظ معايا ان اكس خاصو ينتمي لنا جي، بينما اف دو اكس الايماج ديال اكس خاصو ينتمي لنا جي بريم. نعطيو اكزومبل باش نضبطوا المسائل ديالنا. الوغ نعطيو اكزومبل بسيط بحال ديال الاكسبونونسيال. يعني عندنا واحد الابليكاسيون اف، هاد لابليكاسيون مناش من اونسومبل دو ديبار غنسميو ار، القانون ديالو هو اكزومبل بلس هنايا ياك. الوغ هاد لابليكاسيون تونفير اش تونفير ار ايطوال صفر ما دخلاش بلس. يلا القانون ديالنا وهو هنايا هو الضرب هكا ولا بوان بحال بحال. سي بيان. الوغ عندنا هنايا اكس وهنايا او دو اكس، دونك هذه هي لابليكاسيون ديالنا مزيان. الوغ حنا بغينا نشوفوا واش هذه مورفيزم ولا مورفيزم. كنطبقوا القضيه اللي عندنا هنايا، كنقولوا بور توت اكس و ايغريك appartient h à r. سي بيان. نقدروا نديرو هكا، الا درنا الاقواس غنديرو ار او كاري مزيان. الوغ هذا كيعني انه اف دو اكس بلس، لان عندنا القانون ديال بلس بلس ايكغيك اش كيساوي لنا؟ تبع معايا. دونك هذه هي نيت لا فونكسيون، غنحسبوا لها الايماج ديالها، يعني غتساوي لنا اكسبونونسيال اكس بلس ايكغيك. متفق معايا؟ دونك هذه نعتبروها هي اكس، هذه هي كامله، دونك غنعوضوها تعطينا اف دو اكس، دونك هذه عوضنا هنا شي سامبلومون. دونك هذه شنو كتساوي لنا؟ نقدروا نفرقوها، يعني تساوي لنا اكسبونونسيال اكس فوا اكسبونونسيال ايكغيك. متفق معايا؟ مزيان. حنا كنعرفوا اكس الايماج ديالها الا درنا اف دو اكس، شكون هي الايماج ديالها؟ هي او اكس. الا درنا اف دو ايكغيك الايماج ديالها هي او ايكغيك. سي تري بيان. الوغ هنايا عندنا اف دو اكس هي، يعني ان الايماج دونك هنايا دونك اف دو اكس بلس ايكغيك اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اف دو اكس هي ليكسبونونسيال اكس، يعني اف دو اكس مزيان بلس، ماشي بلس، فوا ليكسبونونسيال ايكغيك وهي اف دو ايكغيك. سي تري بيان. الوغ واش تحققت لنا الخاصيه ديالنا ولا ما تحققاتش؟ تحققات. دونك سي سامبلومون هي اف دو اكس بلس ايكغيك، هي اكس بلس ايكغيك، وهنا اف دو اكس فوا اف دو ايكغيك. سي تري بيان. دونك هنا نقدروا نقولوا عليها، دونك نقدروا نستنتجوا هنايا دونك اف اي ان مورفيزم. فيزم. سي بيان. فيرسوس دو جروب. سي تري بيان، يعني شي حاجه بسيطه بزاف. الوغ نكملو نمحيو هاد الشيء ونديرو اكزومبل اخر. الوغ تبع معايا شوفو اكزومبل اخر. دونك هاد ليكزومبل بسيط بزاف باش اننا نفهمو الفكره شي سامبلومون. الوغ نشوفو اكزومبل اخر. عندنا واحد واحد لابليكاسيون عفوا اف. هاد لابليكاسيون هادي من ار، ولا نديرو اكزومبل يكون نفس لا لوا، اكزومبل بلس بلس. يلا شوفو معايا، من ار بلس، ها هي من ار بلس نديرو او كاري هنايا، لان نخدمو اكس ايكغيك تونفير ار او كاري
بلس. مزيان. الوغ تبع معايا. الوغ هنايا غنعوضها باكس لان عندنا هنا ار او كاري يعني جوج عناصر صافي، يعني ان اكس و ايكغيك. مزيان. يعني الا حسبنا الايماج ديالهم شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا اكس بلس ايكغيك، اكس بلس ايكغيك و اكس موان ايكغيك. متفق معايا؟ سي تري بيان. دونك هذه هي لا فونكسيون ديالنا، نحاولوا نبينوها انها مورفيزم، يعني نتحققوا من هذه القضيه هذه. يعني ناخذوا جوج عناصر كينتميو لنا لار الجي او كاري. شكون هي جي او كاري؟ هي هذه يعني ار اس 4. يعني غادي نديرو انايا نفترضوا بوغ توت، ها هي بوغ توت ا اي بي، نفترضوا ا اي بي كينتميو لنا لار او كاري صافي. الا درنا الاقواس نزيدو او كاري فوقها يعني اس 4 صافي بلا ما نديرو الاقواس. يعني ان ا كتنتمي لنا لار او كاري و بي كتنتمي لنا لار او كاري، يعني ا عندها جوج قيم اكس و ايكغيك، وحتى بي عندها جوج قيم اكس و ايكغيك صافي. دونك هذا طونفي غنكتبو هنايا ا كتساوي لنا اكس ايكغيك ياك، اي بي كتساوي لنا اكس بريم اي ايكغيك بريم صافي. سي تري بيان. الوغ غنحسبو حنا الهدف ديالنا هو يتحقق لنا هاد القضيه، يعني نحسبو اف دو ا بلس اف بلس بي. دونك خاصها نلقاوها انها كتساوي اف دو ا بلس اف دو بي. سي بيان باش نقولوا عليها مورفيزم. علاش بلس؟ لان عندنا بلس بلس، دونك واخا يكون بحال بحال نفس لا ريلاسيون اللي عندنا هنايا مكاينش المشكل. الوغ تبع معايا. عندنا اف دو ا نعوضوها، يعني عندنا اف، عندك ا شكون هي ا؟ هي اكس ايكغيك، يعني تعطيك اكس ايكغيك بلس بي وهي اكس بريم ايكغيك بريم. مزيان. الا جمعنا هنا كنجمعو الاول مع الاول وجوج مع جوج، شي حاجه بسيطه بزاف. دونك هادي كتساوي لنا اف دو اكس بلس اكس بريم ياك، وهنايا ايكغيك بلس ايكغيك بريم. مزيان. الوغ دابا نقدروا نعوضوا اكس بالغولاسيون هنايا، يعني هذه عباره على اكس وهذه على ايكغيك نعوضوها هنايا. دونك شحال كتساوي لنا؟ اكس بلس اكس بري غنعوضوها بلاصه اكس تعطينا اكس بلس اكس بريم. متفق معايا؟ بلس ايكغيك، ايكغيك هي هذه يعني ايكغيك بلس ايكغيك بريم. مزيان. دونك غادي نديرو فاصله. سي بيان. غنعوضو اكس، اكس هي هذه كامله يعني اكس بلس اكس بريم ناقص ايكغيك، ايكغيك وهي هذه يعني ايكغيك بلس ايكغيك بريم. سي تري بيان. غنحيدو الاقواس غيتبدل لنا الاشاره تولي ناقص هنا. سي تري بيان. الوغ كتساوي لنا الهدف ديالنا هو نلقاو انها كتساوي اف دو اكس بلس، الهدف ديالنا هو نلقاو ان هاد النتيجه كتساوي لنا اف دو ا بلس اف دو بي. متفق معايا؟ ياك هادشي الهدف ديالنا. دونك اف دو ا شكون كتساوي لنا اف دو ا؟ ا هي هادي يعني اف دو اكس ايكغيك بلس اف دو دو بي. فين راه بي؟ هي شكون هي بي؟ هي هادي يعني اكس بريم ايكغيك بريم. مزيان. يعني شنو كتساوي؟ دابا حنا غير نحسبو باش نعرفو اشنو غنديرو. يعني اكس غنعوضوها هنايا، حنا نفتحو هادي نحلوها ونشوف شحال تعطينا. سي بيان. دونك الا فتحناها اكس غنعوضوها دونك كتعطينا هادي نيت تعطيك اكس بلس ايكغيك على اكس موان ايكغيك ياك بلس، وهذه الا حسبنا لها الايماج شحال تعطينا ايكغيك بريم، يعني نعوضو اكس بريم يعني اكس نعوضوها باكس بريم تعطينا اكس بريم زائد ايكغيك بريم. ها هي. سي تري بيان. وهنايا اكس يعني اكس بريم ناقص ايكغيك بريم. مزيان. حسبنا الايماج سي سامبلومون اكس بريم ايكغيك بريم. دونك دابا واش نقدروا نوصلوا لهادي؟ وي ها هي نقدروا نوصلوا لها. كيفاش نوصلوا لها؟ سي سامبلومون نقدروا اننا هنايا شنو عندنا اكس بلس ايكغيك، نحاولوا نلقاو هنا اكس بلس ايكغيك. غنتشوفوا معايا يعني غنديروا اكس بلس ايكغيك. متفق معايا؟ بلس شنو غادي يبقى لنا؟ غيبقى لنا اكس بريم بلس ايكغيك بريم صافي. ها هو فرقنا. الوغ حتى هادي دونك شنو خاصنا اكس موان ايكغيك. ها هي اكس موان ايكغيك كاينه وي اكس موان ايكغيك. مزيان. زائد الوغ اكس موان ايكغيك مشات، شنو تبقى لنا؟ تبقى لنا اكس بريم موان ايكغيك بريم.
مزيان. الوغ كما كنلاحظوا ان هذه نقدروا نفرقوها، دونك هنا عندنا فيغول، يعني نقدروا نفرقوا هذه، نديروا هذه زائد هذه كتعطينا هذه زائد هذه. يعني شوف كي نديروها سي سامبلومون، يعني ان اكس بلس ايكغيك، متفق معايا، اكس بلس ايكغيك مع نزيدوها مع نديرو هكا اكس بلس ايكغيك مع اكس موان ايكغيك، ها هي اكس موان ايكغيك، راه شي حاجه بسيطه بزاف. ها نتوما ياك زائد نفس القضيه، هنا اكس بلس ايكغيك حيت شحال بقات لنا اكس بريم بلس ايكغيك بريم، وهنا شحال بقات لنا اكس بريم ناقص ايكغيك بريم. مزيان. الا ما فهمتيهاش تفهمها بالعكس. الا كان عندنا هكا شنو كنا كنديرو هاد الطرف زائد هذا، وهذا زائد هذا، هذا زائد هذا ها هو فاصله، هذا زائد هذا ها هو، سي سامبلومون. دونك حنا لقينا الكتابه اللي عندنا هنايا. دونك غنمشيو دابا بالعكس. دونك هذه شنو كتعني اف دو اكس ايكغيك. دونك يعني غادي نمشيو بالعكس ديال هذا، يعني ان هذه هي اف دو اكس ايكغيك بلس وهذه اف دو اكس بريم ايكغيك بريم. مزيان. دونك اكس ايكغيك يعني شكون هي اكس ايكغيك؟ هي ا، يعني اف دو ا بلس اف دو بي. سي تري بيان. دونك تحققت لنا القضيه ا بلس بي، اف دو ا بلس اف دو بي. دونك من هنا نقدروا نقولوا على ان هذه اف مورفيزم، اف اي مورفيزم. سي بيان دو جروب. سي تري بيان. الوغ نمحيو هادشي. نتمنى انكم فهمتوا ليكزومبل الثاني. الوغ دابا نكملوا الكور ديالنا، نحاولوا نضبطوا المسائل ديالنا كاملين. الوغ اشنو كيقول لك تبع معايا، كيقول لك سوا اف ان مورفيزم، يعني اف كيطبق على هادشي الاول اللي قلنا مورفيزم دو جروب انتر جي اي جي بريم. مزيان. الوغ اف راه مورفيزم على الشرط الاول، حيت كنقولوا مورفيزم يعني جوج حاجات، يعني خاصها تكون اف ابليكاسيون، ثاني حاجه خاصها تطبق لنا هاد لا غوراسيون هادي. صافي. مزيان. اف مورفيزم اي اف بيجيكتيف، فإن كنقولوا على اف انها ايزومورفيزم. صافي. يعني خاصها تكون جوج حوايج، اف خاصها تكون مورفيزم اي بيجيكتيف، دونك فإنها ايزومورفيزم. الوغ نعاودو نراجعو بيجيكتيف. باش نقولوا عليها بيجيكتيف شنو خاصها تكون انجيكتيف و سورجيكتيف باش تقولها بيجيكتيف. نديرو مراجعه بسيطه هنايا باش نضبطو المسائل ديالنا. الوغ نفترضوا سوا اف واحد لابليكاسيون من او ل اف. صافي. سي تري بيان. الوغ ما عرفتش كيبان لكم تحت هنا، كيبان وي. الوغ نبداو باول حاجه، فوقاش كنقولوا على اف نقولوا عليها انجيكتيف. انجيكتيف. فوقاش كنقولوا على اف انجيكتيف؟ سي سولمون سي تحققت واحد القضيه. شكون هي هاد القضيه هادي؟ سي بور توت، ها نتوما بور توت اكس et x prime appartient à ensemble de départ E, عندنا x و x prime كينتسميو لنا ensemble de départ E، و f de x كتساوي لنا f de x prime، ياك؟ دونك هادشي اللي كنفترضو في الاول. خاصنا نلقاو حنايا ان من هادشي خاصنا نلقاو ان x كتساوي x بريم. الا لقينا هادي كنقولوا على ان f مالها انجيكتيف باجويلك، او كنديروا الكونتر العكس ديالها. شكون هو العكس ديالها؟ سي بيان العكس ديالها وهو اننا كنفترضوا بوغ توت كيما العاده x اي x بريم ابارتيان ا او. ثاني حاجه اشنو كنفترضوا العكس، لا نيغاسيون ديال دا، يعني اكس كيخالف اكس بريم. ياك اشنو خاصني نلقى؟ هادشي كنفترضوا انا سوبوزون كنفترضوا شي واش خاصني نلقى ان اف دو اكس كيخالف اف دو اكس بريم، وهادشي شفناه في الابليكاسيون. هادي هي رابي المراجعه بسيطه. صافي. مزيان. الوغ باش نبينو ان اف انها سورجيكتيف مزيان. ما عرف واش يبان لكم هذا التحت هذا ولا ما يبانش. سورجيكتيف وي كيبان. سي بيان سورجيكتيف
سي بور توت كيما كانت واحد الإيكغيك appartient à F. شكون هاد إيكغيك؟ واحد كينتمي لونسومبل دو أغيفي F، حيث أنه il existe هذا هو اللي كنقلبو عليه. il existe واحد إكس كينتمي لنا ل E اللي كيحقق لنا اش؟ كيحقق لنا أن إيكغيك كتساوي لنا F دو إكس. إلا تحققت لنا القضية هادي كنقولو عليها أشنو؟ كنقولو عليها سورجيكتيف. سي بيان. دونك إلا تحققو بجوج كانت بيجيكتيف كانت سورجيكتيف إي انجيكتيف فإنها بيجيكتيف. يعني باش نبينو أن إف إيزومورفيزم عندنا 4 الأشياء خاصنا نبينوها. أول حاجة نبين أن إف أبليكاسيون، خاصها تكون أبليكاسيون. تاني حاجة خاصها هاد لا ريلاسيون تحقق لنا. إلا تحققوها جوج كنقولو عليها مورفيزم. مزيان. باش نقولو عليها ايزومورفيزم خاصهم يتزادوا على جوج اخرين. شكون هما أن خاصنا نبينا أن انجيكتيف اي سورجيكتيف يعني بيجيكتيف. مزيان. إلا بينا هاد جوج دونك كنقولو عليها ايزومورفيزم. سي بيان. الوغ نتمنى انكم فهمتوا الفكره. نعطيو لي زيكزامبل كيما العاده باش نفهموا مزيان. الوغ نشوفوا ثاني حاجه اف اي. الا كانت تبع معايا، الا كانت اف مورفيزم صافي كيما شفنا في هاد ليكزومبل اللي فات مورفيزم صافي ديال ليكزومبل دابا يديرنا ديال اف من ابليكاسيون ار. اشنو درنا؟ ار او كاري وي بلس حتى لاش طونفير اش ار او كاري بلس اشنو عندنا؟ نفس الانسومبل دو ديبار هو الانسومبل دو اريفي، وقلنا هذا هو اكس ايغريك طونفير اش اكس بلس ايغريك بلس إيكغيك و إكس موان إيكغيك. وبينا أنها مورفيزم. بما أن هذه مورفيزم أي لونسومبل دو ديبار كيساوي لنا لونسومبل دو أغيفي الشي كيساوي لنا لونسومبل دو ديبار كيساوي أغيفي، دونك هاد إف هادي فإنها إي أندومورفيزم. مزيان. هاد ليكزومبل راه درناها نتا أندومورفيزم. سي بيان. نتحققوا لنا الشروط الاساسيه ديالنا. الشرط الاول انها تكون مورفيزم. ثاني حاجه انه يكون انسومبل دو ديبار كيساوي انسومبل دو اغيفي. سي بيان. الوغ اخر حاجه الا كان اف، شوف معايا، الا كان اف مورفيزم ثاني حاجه ان انسومبل دو ديبار كيساوي انسومبل دو اغيفي، يعني اش؟ يعني اف اندومورفيزم بلس اف بيجيكتيف. يعني الا جينا نلخصوها اف تكون اندومورفيزم اي بيجيكتيف نقولوا عليها اوتومورفيزم. سي بيان صافي. مزيان. باش نبينو ان اف بيجيكتيف خاصنا نبينوها ان انجيكتيف وخاصنا نبينوها سورجيكتيف. سي تري بيان. الوغ نعطيو اكزومبل باش اننا نفهمو هادشي مزيان. الوغ كيما العاده راه الكور كيكون طويل بزاف. شحال من واحد كيقول لي كطول بزاف في الكور، ولكن راه هادشي هو اللي كاين. ما بغيناش حنا نديرو دوك لي كور ديال 5 دقائق. كنحط لك انا 1000 فيديو في 5 دقائق اكسيتيرا. لا، كنبغي نحط لك انا فيديو الشرح يكون فيه اكزاكتومون نيت، يكون فيه تقريبا ساعه اكسيتيرا 45 دقيقه، المهم فيه نص ساعه الفوق، باش حتى نتا الا بغيتي تيشارجي اكسيتيرا ما تلقاش مشكل. مبقيناش كنديرو بحال لي كرات الفايتي شحال هادي، كنا كنديرو داكشي قصير واخا فيه دونك الارباح في العطس اكسيتيرا، ولكن داكشي ما خدامش بالنسبه للطالب. حنا كنشوفو ان الانسان انه يفهم معنا هادشي مزيان. الوغ المهم نكملو الكور ديالنا. الوغ نشوفو دابا اشنو قلنا اكزومبل. سي بيان. نشوفو واحد ليكزومبل بسيط. اشنو كيقول هاد ليكزومبل؟ هادي عباره على تيون تقدر تلقاها عندكم في الكور. كيقولك انه توت جروب cyclique de ordre n sans morphisme AZ sur NZ. مزيان. يعني حنايا غنفترضوا، تبع معايا باش انك تفهم، غنفترضوا سوا جي، ها هي جي، دونك جي ضرب بالنسبه للوا ديال الضرب ان جروب. مزيان. ان جروب cyclique. Alors, il est que j'ai un groupe cyclique فإنه cyclique d'ordre n, d'ordre n, c'est bien.
جي نكتبو هكا. حنا اش بغينا نبينو ان جي عندنا جي ان جروب سيكليك دو اوردر ان سون مورفيزم. نكتبو هكا سون مورفيزم. ولا حنا بغينا ولا نقولو ايزومورفيزم. حنا بغينا نبينو عندنا ايزومورفيزم سون ايزومورفيزم son isomorphisme à z sur nz. دونك هذا هو ليكزارسيس ديالنا صافي. مزيان حنا بغينا نمونطريو مونطري كو. كتبو هنايا مونطري كو مزيان. مونطري كو جي ان جروب cyclique de ordre n sont isomorphismes à ZNZ. اشنو هذا؟ هذا عبارة على موديلو. يعني اش؟ يعني كيكون جمع. يعني القانون ديالو راه جمع. يقدر يعطيك غير كانت خاصك دونك راه باينة بلوس. مزيان. الوغ نحاولو نخدمو ليكزارسيس ديالنا. الوغ اول حاجة اشنو عندنا؟ عندنا لا فونكسيون ديالنا اف سي بيان مناش نستعرضو انها من جي فوا حتى لاش حتى لزد سور ان زد بلوس. سي تري بيان. راه حتى الاكس حتى الا درنا الاكس راه تلقاها ايزومورفيزم. مزيان نتوما حاولوا انكم تبينوها بالاكس. يعني هذا جيبوا لهنا وهذا وبينها. الوغ تبع معايا جي شكون هي هاد الشي هادي؟ ان جروب سيكليك. غندير واحد المراجعه بسيطه. شكون هو جروب سيكليك؟ جروب سيكليك جي فوقاش كنقولوا على ان واحد الجروب جي سيكليك الا ساولنا هاد الجروب هذا ساولنا لو سو جروب مونوجون engendré par x. عقلتوا عليها درناها بالحصه الفايته. يعني اش كيتسمى هاد اكس هذا؟ هاد اكس هو اللي كيتسمى ان دونك هذا كيتسمى ان جروب اكس هو كيتسمى جينيراتور. وي جينيراتور دو جروب اكس. يعني هو اللي كيولد لنا الاكس. مزيان فوقاش كتكون هاد الشي هادي سيكليك الا كانت كتساوي لنا لو سو جروب مونوجون انجوندري بار اكس. مزيان دابا هادي سيكليك. شكون هي انجوندري؟ شكون هي سو جروب انجوندري؟ لو سو جروب انجوندري كنعرفوا انها كتكتب على شكل ا اس ان اكس اس ان. يعني ان هذه كتساوي لنا واحد المجموعه تشوف اكس اس صفر. شحال هي اكس اس صفر؟ هو الاليمون نوتر ا. مزيان. الوغ هذا هو العنصر الاول. العنصر الثاني هو اكس اس واحد هي اكس. اكس اس جوج هي اكس او كاري اكسيتيرا اكسيتيرا. صافي حتى لاش حتى الاكس اس ان موان زان. حتى الاكس ان موان زان. دونك هادشي اللي ما فاهموش يمشي يراجع الحصه الفايته ويضبط معنا المسائل ديالنا. الوغ نكملوا. يعني انه يعني حيت كنهضروا على جي يعني فإن كنهضروا على واحد العنصر هو اكس أس كا. حيث كا نقدروا أن يعني اكس أس كا هي لونسومبل اكس أس كا. حيث أن كا مالها محصورة ما بين اش؟ ما بين ان موان زان حتى لاش حتى لزيرو. سي تري بيان. مزيان نقدروا أننا نبسطوا على هذا الشكل. يعني نقدر تاخد لنا صفر أس واحد اكسيتيرا. مزيان. يعني هذا هو العنصر اللي عندنا اللي كينتمي لنا جي. هذا هو لو فاريابل بالنسبه لو جروب ديالنا. يعني لو فاريابل هنايا شكون هو اكس اس كا. مزيان طون فيراج. مزيان الوغ اكس اس كا طون فيغ هنايا شنو تعطينا زد سور ان زد. زد سور ان زد هو واحد العنصر يعني يابارتيان ا زد. يعني كيكون كيساوي واحد خمسة ستة يعني كا. يعني كا سي بيان. يعني واحد الاليمون ابارتيان ا ان. يعني حتى هو كيكون دونك هاد كا هذا كنعرفو انه كيكون محصور بالنسبه لزد زد سور ان زد. يعني كيكونوا العناصر من صفر واحد جوج حتى لاش حتى الان موان زان. صافي. يعني انه هذا اكس اس كا كتساوي لنا كا.
سي تري بيان. الوغ هادشي خاص تكونوا ضابطين، شفناه في الحصص الفايتين، يعني ان هذا كيكون معرف من صفر حتى ل ان موان زي، يعني هو كا، هو هذا كا اس واحد كا اس جوج اكسيتيرا. نتمنى انكم فهمتوا كيفاش حولنا هاد الجمله هادي حولناها لفونكس والكتابه ديالنا. دابا بسيطه، دابا غادي نخدموا الكور اللي عندنا ماشي سامبلومون حيت وصلنا لهاد الكتابه. داكشي راه بسيط. اول حاجه اشنو بغينا نبينوها؟ بغينا نبينوها انها ايزومورفيزم. مزيان، باش نبينوها ايزومورفيزم غادي نبينوها اول حاجه انها انجيكتيف بيجيكتيف وكيتحقق هاد القضيه هادي. مزيان، الوغ باش نبينوها انجيكتيف خاصنا نقولوا بور توت اكس و اكس بريم. غنكتبوها هنايا بور توت اكس. هنايا شكون هو؟ راه اكس اس كنسميوها اكس اي، اكس اي اكس جي، يعني جوج مختلفين، ها هي اكس و اكس بريم مالهم؟ فانهم كينتميونا للجي او كاري. مزيان، دونك اي اف دو اكس، نفترضوا ان اف دو اكس اي كتساوي لنا اف دو اكس جي. الهدف ديالنا هو نلقاو ان هادو متساويين، ان اف دو اكس اي كيساوي لنا اف دو عفوا خاصنا نبينو ان اكس اي كيساوي لنا اكس اس جي. خاصنا نبينو ان اكس كيساوي اكس بريم. دونك هذا هو الهدف ديالنا. الوغ هذا كي امبليكي، تبع معايا، اف دو اكس اي اش كتساوي لنا؟ اف دو اكس اي الايماج ديال هذا اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا كا، يعني هنايا يساوي لنا اي. اي يعني اي كتساوي لنا اف دو اكس جي، يعني كتساوي لنا جي. سي تري بيان. الوغ نجيب هذا لهنايا، غادي يعطينا اكس موان جي. اشنو كيساوي؟ كيساوي لنا زيرو. مزيان، عندنا واحد العنصر كيلكونت نسميوه اكس نيت. الوغ هاد اكس هدا الا ضربنا اس هنايا، دونك هادي كي امبليك ان اكس اس اي موان جي اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اكس اس صفر. سي تري بيان. شكون هو اكس اس صفر؟ هو لو اليمون نوتر او، يعني ان هذا هو لو اليمون نوتر او. او ديال اش؟ كنهضروا على هادي او ديال جي، ديال الضرب، قانون ديال الضرب. مزيان، الوغ تبع معايا هي او. سي بيان، دونك شنو غنكملوا دابا؟ الهدف ديالنا غادي نفرقوا، يعني تعطينا اكس اس اي فوا اكس موان جي. شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا سي تري بيان. اشنو غنضربو؟ غنضربو في الطرفين باش باكس اس موان جي. صافي، يعني شنو غتولي عندنا؟ يعني هنايا اكس اي في اكس موان جي. فاش غنضربوها؟ عندنا الضرب، القانون ديال الضرب. علاش درنا هنايا الضرب؟ لان عندنا هنا قانون ديال الضرب. فوا اكس ديال جي، غنضربوها الطرف اكس اس جي، وهاد الطرف غنضربوه في اكس اس جي، او في اكس اس جي. سي تري بيان. الوغ هذا اش كيساوي لنا هنا؟ هذا في لانفيرس ديالو شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا لو اليمون نوتر او، لان هذا جروب، راه حنا قلنا جي ان جروب. مزيان، دونك هنايا هذا كي امبليكي ان غادي يعطينا اكس اي فوا لو اليمون نوتر او كيساوي لنا او في او الا ضربنا في اي حاجه تبقى ديك الحاجه. دونك تعطينا اكس اي. لا ميم شوز اكس جي، لا ميم شوز هنا او الا ضربنا في اي حاجه تعطينا ديك الحاجه اكس اي. سي سامبلومون كتساوي لنا اكس اس جي. لو اليمون نوتر الا ضربناه في اي عنصر في اي اليمون غادي يعطينا داك الاليمون. دونك حنا بدينا ماش بدينا باف دو اكس اي كتساوي لنا اف دو اكس جي، ولقيناها كتساوي لنا اكس اي كتساوي لنا اكس اي كتساوي لنا اكس جي. دونك هذا كي ابليكي اننا ان اف اي انجيكتيف. دونك ها هي الاولى بيناها. صافي، دابا نبينوها سورجيكتيف. سي تري بيان. الوغ نمحيو هادشي ونبينوها سورجيكتيف. باش نبينوها سورجيكتيف اشنو خاصنا نبينو؟ ركز معايا. باش نبينوها سورجيكتيف، الوغ بور توت غنكتبو هنايا بور توت y appartient à f هو l'ensemble de هذا، يعني كيتسمى لنا z sur n z. يعني ان y غتاخد لنا القيمه ديال صفر حتى ل n موان زين. مزيان، الوغ فانه il existe واحد x. دونك هذا هو اللي خاصنا نلقاو النتيجه ديالو، كيساوي لنا شي حاجه خاصو ينتمي لنا ل، حيت شنو كيحقق لنا ان y
كتساوي لنا اف ديال هاد اكس هذا. مزيان. هنا بسيطه بزاف، هاد ايكغيك هادي اشنو كتساوي لنا زد، هاد ايكغيك غنعوضها ان بكا، هي كا هي كا صافي. علاش؟ لان اف دو اكس اس كا وهاد اكس هي اف دو كا، يعني غادي نجي نروبلاسي هنايا بكا. هيا كا appartient à z sur nz. il existe x اس كا x اس كا حيث انه حققنا القضيه ديالنا. شكون هي هاد القضيه ديالنا؟ ان كا اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا الايماج ديال هذا، كتساوي لنا اف دو اكس اس كا. شي سامبلومون حنا حطينا جمله ديالنا. علاش؟ لان اف دو اكس اس كا كتساوي لنا كا، ها هي او كا هي اللي درنا هنايا اكسيتيرا. تحققت لنا ان اف اي سورجيكتيف. سي بيان. الوغ دابا بينا ان اف انجيكتيف. علاش؟ لانها بينا سورجيكتيف عاوتاني، لان تحققنا من القضيه ديالنا. دونك نقدروا اننا دابا نقولوا انها بيجيكتيف. دونك بما ان on a f est injectif et surjectif, donc f est دابا بينا انجكتيف سورجيكتيف يعني f بيجيكتيف. سي بيان. دابا نقولوا عليها ايزومورفيزم. مازال. علاش؟ لان بينا ان اف بيجيكتيف ولكن مازال ما بينا ان اف اي اف ان مورفيزم. مزيان. مورفيزم شي حاجه بسيطه بزاف. الوغ غادي نفترضوا كيما العاده نحيو هادشي. الوغ بوغ توت واحد جوج عناصر كنسميوهم ها هي بوغ توت اكس اس اي وهنايا اكس جي، ها هي كيتسميو لنا الجي. صافي جوج عناصر مختلفين. سي بيان. اشنو خاصنا نبينو؟ خاصنا نبينو انه اشنو عندنا اف دو اكس اي. اشنو عندنا هنا؟ قانون ديال الضرب فوا اكس جي. اشنو خاصنا نلقاو كيساوي؟ خاصنا نلقاو كيساوي اف دو اكس اي. الهدف ديالنا نكتبو هنايا، خاصنا نلقاو هادشي كيساوي لنا اف دو اكس اي. القانون هنا بلس اف دو اكس جي. هذا هو الهدف ديالنا. صافي. سي بيان. نبداو بهادي حتى نلقاوها انها كتساوي لنا هادشي، لان عندنا هنايا الضرب وهنايا الجمع. الوغ تبع معايا هادو نقدرو نجمعهم. يعني اشنو غتعطينا؟ تعطينا اف دو اكس اي بلس جي. متفق معايا؟ مزيان. اشنو تساوي لنا ايماج ديال هذا؟ كيساوي لنا الاس كا. يعني هادي اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اي بلس جي. سي تري بيان. الوغ حنا الهدف ديالنا وهو ان هذا نلقاوه كيساوي هادي. اش غنديرو دابا؟ سي بيان. غادي نمشيو بالعكس. اي عندنا ان اي شو معايا اشنو عندنا؟ عندنا ان الا درنا اف الايماج ديال اكس اس اي شحال كيساوي؟ كيساوي اي. وعندنا اف ديال اكس اس جي اشنو كيساوي؟ جي. شي سامبلومون هادي نروبلاسيوها بهادي وهادي نروبلاسيوها بهادي. دونك كتجي هنايا نروبلاسيوها بهادي يعني اف دو اكس اي بلس هادي نروبلاسيوها بهادي يعني اف دو اكس جي. سي تري بيان. الوغ نحيو هادشي دابا. لاش وصلنا؟ صافي هادشي بغينا نبينو. سي بيان. بدينا من هادي ولقينا انها كتساوي هادي. دونك اف اي مورفيزم. الو اشنو بينا؟ بينا ان اف انها انجيكتيف و سورجيكتيف، وبينا ان اف مورفيزم. صافي. دونك يعني ان اف مالها ايزومورفيزم. دونك اف اي ايزومورفيزم فيزم. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي مزيان. الوغ نمشيو نكملوا الكور نتاعنا. الوغ نحيو هادشي. فاش وصلنا دابا نكملوا. الوغ نشوفوا دابا اشنو كيعطينا هنايا. كيقولك سي اف اي مورفيزم. تبع معايا. الا كانت اف مورفيزم يعني كتطبق عليها هاد الريلاسيون هادي دو جروب اونتر جي جي بريم، الوغ فإن اف دو إليمون نوتر كيساوي لنا او دو إليمون. دونك تبع معايا هنا او جي
يعني اليمون نوتر ديال اش؟ ديال الجروب الاولى ديال جي، وهذا اليمون نوتر ديال اش؟ ديال الجروب الثانيه جي بريم. صافي مزيان ركز معايا. الوغ الحاجه الثانيه ان اف دو اكس موان زان فانها كتساوي لنا اف دو اكس اس موان زان. صافي بوغ توت اكس كينتمي لنا هاد اكس هذا كينتمي لنا جي. الوغ نكملو. اف دو اكس اس ان كيساوي لنا اف دو اكس لكل اس ان. مزيان بوغ توت اكس كينتمي لنا جي و بوغ توت ان كينتمي لنا لزد. نحاولو نديرو لا ديمونستراسيون ديالنا كيما العاده بالنسبه لهاد البارتي هادي. اشنو قلنا؟ الا كانت اف اي مورفيزم هذا كيعني الا كانت اف مورفيزم هذا كيعني ان اف دو او جي كيساوي لنا او، نسميو هذه او، نديرو لها او وهذه او بريم. صافي او هي لو اليمون نوتر ديال جي و او بريم هي الاليمون نوتر ديال جي بريم باش نضبطو المسائل ديالنا. صافي الوغ هادشي خاصنا نبينو هاد الاولى. الوغ كنديرو نبينوها سهله. قلنا ا، شوف معايا قلنا ا او، حنا كنهضروا على القانون الاول، القانون الضرب. حنايا باش بادين باش نفهمو عندنا اف، القانون اللي عندنا هو جي ايطوال طون فيغ اش جي بريم، ها هي تي مقلوبه. صافي هادو قوانين مختلفين ولا بحال مكاينش المشكل. المهم هو اننا نستنتجو هادي. اشنو عندنا بالنسبه للقانون الاول؟ عنده واحد الاليمون نوتر سميتو او، ياك؟ هاد الاليمون نوتر او دونك كومبوزي او، اشنو غادي يعطينا؟ اليمون نوتر ضربنا فيه موان عطينا اليمون نوتر او. صافي دابا حتى الان مازال ما درنا والو، شي حاجه باينه هادي. اشنو غادي ندير؟ غنحسب الايماج، يعني هذا كي امبليك ان الايماج ديال او ايطوال او اشنو كيساوي لنا؟ اف دو او. مزيان عندنا او و او كينتميو لنا لجي. علاش كينتميو لجي؟ لان اليمون نوتر ديال جي راه كينتميو. دونك كنعرفوا ان اف مالها ايمورفيزم، يعني ان اف او ايطوال او اشنو غادي تكتب لنا؟ تكتب لنا على هذا الشكل. يعني هذا كي امبليك ان هذه غنروبلاسيوها بهذه، يعني تعطينا اف دو او ياك على اف دو او. اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا اف دو او. سي تري بيان. دابا دخلنا القانون الثاني. مزيان اشنو نديرو؟ ها حنا بغينا ندخلو اشنو؟ او بريم. خاصنا ندخلو او بريم. مزيان باش ندخلو او بريم نضربوه في الطرفين. يعني هذا كي امبليك الا ضربنا او بريم ولا اش نديرو؟ غنضربوه في الانفيرس، باش نلقاو او بريم. صافي غنضربوه في الانفيرس. شوف معايا ها تبع معايا انت اف او تي اف دو او. دونك فاش غنضربوها؟ هذا الا لوا قانون. صافي غنضربوها فاش؟ في كومبوزي. غنقول لها كومبوزي اف دو او موان زان لو انفيرس. علاش؟ باش حيت نديرو هذا مع هذا اش يعطينا؟ غيعطينا اليمون نوتر او بريم ديال هذا، لان عندنا قانون تي وعندنا اف دو او و اف دو او راه كينتميو لهذا، لان هذا الا كان او كينتمي لهذا فان اف دو او الايماج ديالو كتنتمي لنا لجي بريم. صافي سي تري بيان. الوغ شنو كيساوي لنا؟ هنا ضربنا هنا. علاش درنا الاقواس هنايا؟ لان هذا جروب، لان اف اي ان جروب. صافي لان جي و جي بريم جروب. مزيان يعني انه الاقواس نقدروا نبدلوهم فاش ما كاينش مشكل. عندنا اف دو او هنا ضربناه الطرف بلانفيرس ديال اف دو او، حتى هنا بلانفيرس ضروري في اف دو او انفيرس ديال. مزيان هذا اش كيساوي لنا؟ كيساوي ليمون نوتر، يعني هذا اف دو او اونفير الاليمون نوتر هنا او بريم راه ديال هذا. مزيان كتساوي لنا هذا مع هذا الاليمون نوتر ديال اش او بريم. مزيان الوغ اي حاجه ضربناها في اليمون نوتر راه كيعطيك نفس الحاجه. ديك الحاجه باش ضرب داك الاليمون باش ضربناه هو اف دو او، يعني كيساوي لنا او بريم. حنا درنا لا ديمونستراسيون نتاع الاولى. الوغ نكملو نشوفو دابا ديمونستراسيون ديال الثانيه والثالثه، نحاولو نضبطو المسائل ديالنا. الوغ نحاول نخدم هادو وندير لهم ديمونستراسيون، والتالي نتوما حاولوا انكم ديروا
ديمونستراسيون ديالهم صافي. الوغ نكملوا. عندنا الجوجه شنو كيقول لك؟ الا كانت اف مورفيزم يعني اش؟ يعني ان اف دو اكس موان زان فانها كتساوي لنا اف دو اكس موان زان. الوغ شوف معايا، سوا اكس ابارتيان ا جي. حنا جي كنعرفوا انها جروب، حنا كنهضروا على جي الاول جروب. الا كان جروب يعني لو انفيرس ديالو حتى هو كينتمي لجي صافي، لانه جروب. سي تري بيان. الوغ نحاول انني نعطيك الفكره علاش بغيت نوصل. شو معايا شي حاجه بسيطه. شو معايا، حنا بغينا نوصلوا انه عندنا ان جي ايطوال، حيت كنهضروا على القضيه ديال السيميتريك. شنو كنقولوا؟ الا كان عندنا جروب فانه كيكون سيميتريك. يعني فوقاش كنقولوا سيميتريك؟ الا كانت اكس ايطوال اكس موان زان كتساوي لنا اكس موان زان ايطوال اكس، ياك بعدا كتساوي لنا لو اليمون نوتر. كاينه ولا ما كايناش؟ الا تحققت هاد القضيه هادي ياك، فان نسميو هذا ا باش تفهموا. هذا نسميوه ا وهذا نسميوه ا. اش كيعني هذا؟ كيعني ان هاد ا هذا هو السيميتريك ديال هذا، يعني هو اكس موان زان صافي. هادشي راه شرحناه مزيان. انا الهدف ديالي هو هاد ا هذا هو نلقاه اف، هاد ا هذا هو نلقاه اكزومبل اف دو اكس موان زان، وهنايا اف دو اكس موان زان صافي. وهذا باش نعوضوه باف دو اكس، وهذا اف دو اكس. دونك الا لقيت هاد الكتابه هادي، هذا كيعني ان اف دو اكس، هذا كيعني ان هذا راه سيميتريك ديال هذا، يعني ان اف دو اكس اشنو تساوي لنا؟ تساوي لنا اف، لا حنا اش بغينا نبينو، يعني وي يعني ان يعني ان اف دو اكس موان زان اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا اف دو اكس هادي لكل اس موان زان. دونك هادشي اللي عندنا. دونك هذا هو الفكره ديال الفكره العامه صافي، باش اننا نفهموا شنو كنديروا بعدا عاد باش نخدموا. الوغ ها حنايا كيفاش غنديروا هادشي؟ ساهل، شوف معايا مزيان. الوغ غنبداو. عندنا ان اف دو اكس، شون اف دو اكس فاش كينتمي للقانون ديال هاد التيمبلو، يعني نديروها بحال هكا. هنا اف دو، هنا اكس نديرو اكس موان زان، وي اكس موان زان. سي تري بيان. اش كنعرفوا اف مالها مورفيزم. الا كانت اف مورفيزم هذا كيعني ان هادي نقدروا نكتبوها على شكل هادي، وهادي نقدروا نكتبوها على شكل هادي اكسيتيرا صافي. دونك عندنا هادي نكتبوها على شكل هادي، دونك يعني نكتبوها على شكل اف دو اكس مزيان ايطوال اكس موان زان. متفق معايا؟ اكس و اكس موان زان فاش كينتميو لجي. الا درنا اكس في اكس موان زان شنو كيعطينا؟ كيعطينا اليمون نوتر او، يعني اف دو او. مزيان. اف دو او شنو كتساوي لنا؟ حسب البروبريتي الاولى اف دو اي كتساوي لنا او بريم، كتساوي لنا او بريم. دونك هي الاولى لقيناها. غنمشيو للاكس، يعني هذا جيبوه لنا وهذا جيبوه لنا، نفس الفكره. اف دو اكس موان زان تي اف دو اكس شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اف دو اكس موان زان ايطوال اكس شنو كتساوي لنا؟ اف دو اليمون نوتر او كتساوي لنا او بريم صافي. الو الا تحققت لنا هاد القضيه شنو كنقولوا عليها؟ دونك هادي او بريم، نجيو اون ديريكتومون او بريم، وهادي او بريم. مزيان. الا تحققت هاد القضيه هذا كيعني ان دونك نقدروا نكتبوها في خط واحد باش نفهمو، يعني اف دو اكس موان زان تي اف دو اكس شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا او بريم. مزيان. الوغ الا تحققت لنا هاد القضيه اش كيعني؟ كيعني ان هذا لو انفيرس ديالو هو هذا، يعني ان اف، يعني اف دو اكس موان زان شنو كيساوي لنا؟ ياك هو الانفيرس ديال اف دو اكس، يعني اف دو اكس لكل اس موان زان صافي. سي تري بيان. داكشي اللي بينا، يعني شي حاجه بينا سي بيان. الوغ نشوفو دابا
الثالثه تكون طويله شويه، لان غادي نخدمو هنايا ترجح لا ريكيرونس باش اننا نبينو هاد. الوغ دونك تبع معايا. الوغ الا كانت اف مورفيزم فان اف دو اكس اس ان كتساوي لنا اف دو اكس لكل اس ان، ياك؟ ولكن هنا عندنا بوغ توت اكس كينتمي لنا جي ما كاينش مشكل، ولكن هنايا بوغ توت اكس ان كينتمي لنا لزد، هنا غادي نلقاو مشكل. غادي نحاول اننا نديرو كا باكا، يعني نحاول انني نفصل الحالات صافي. لو كان الاولى وهو انني غادي نخدم بالنسبه هذه كتنتمي لنا لان، يعني هذه ان هاد مجموعه ان هاد ان هذه كتنتمي لنا لمجموعه ان، يعني كتنتمي لنا مجموعه ان، ثم غادي ندير ان ان مالها نيجاتيف. الا جمعنا هادو غتعطينا ان ان كتنتمي لنا لزد. متفق معايا مزيان؟ الوغ تبع معايا، حيث ان هنا راه كتنتمي، دونك هنا ان كتنتمي لزد، حيث ان كتنتمي لزد. سي تري بيان. الوغ هاد الاولى نقدروا نديرو لا ريكيرونس، ما كاينش المشكل. علاش؟ لان كنبداو باول تيرم عندنا وهو صفر. الوغ شوف معايا، غنديرو لا ريكيرونس بور ان ايغال، كنبداو باول ان، هنا عندنا الزد كنلقاو مشكله، دونك فصلت انا حالات غادي نبينها في هذا المجال. في ان اكبر او يساوي دونك باش نفهموها ان زد غادي نبداو بان اكبر او يساوي صفر، وغادي نبينوها عاوتاني ان فاش كتكون اصغر من صفر. دابا نبينوها الاولى باستخدام الريكيرونس صافي. شكون هو اول عنصر هنايا؟ هو الصفر، يعني بوغ ان ايغال زيرو غنشوفو هادي واش صحيحه صافي. مزيان، هذا كيامبليك ان اف دو اكس زيرو، اشنو كيساوي اف دو اكس زيرو؟ اليمون نوتر اف دو او، اف دو او، اف دو اشنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا او بريم. سي تري بيان. عندنا اف دو اكس لكل اس صفر، اشنو كيساوي لنا؟ اف دو اكس راه كتنتمي للمجموعه جي بريم، يعني اس زيرو يعني اليمون نوتر ديال جي بريم شكون هو او بريم، دونك يعني ان هذه كتساوي هذه، دونك فري. سي تري بيان. دونك نجيو نكتبو هنا، دونك هذه كتساوي لنا اف دو اكس كل اس صفر. مزيان. الوغ حنا بينا اول حاجه صافي. دابا اش غنديرو؟ غنفترضو سوبوزو، يلا تبع معايا. الوغ سوبوزون كو غنفترضو ان هذه صحيحه صافي. غنفترضو ان اف دو اكس ان كتساوي لنا اف دو اكس لكل اس ان. on a montré que اشنو خاصنا نبينو n plus 1 ان f de xn plus 1 فإنها كتساوي لنا f de x لكل أس n plus 1 pour h. تبع معايا pour n، دونك هنا خدمنا pour n égale 0، دابا pour n أكبر من الصفر صافي. سي تري بيان. أما بالنسبة لصغر من الصفر راه مازال مدرنا، من بعد غنديرو صافي. سي تري بيان. الوغ نكملو. دونك حنايا نبداو هادي عندنا صحيحه وخاصنا نلقاو هادي، هادشي اللي بغينا نمونطري. الوغ شوف معايا، عندنا ان اف اون اف دو اكس ان بلس 1، غنبداو بهادي وخاصنا نلقاوها كتساوي هادي. الوغ شنو كتساوي لنا؟ غنفرقو هادي كتساوي لنا اف دو اكس ان فوا اكس اس واحد. سي بيان. اش من القانون هذا؟ كنعرفو ان اف مالها مورفيزم، راه قالك ان اف مورفيزم، يعني نقدروا نحولوها هنا اطوال باش نضبطوا المسائل ديالنا، نحولوها للتي مقلوبه، يعني تولي اف دو اكس ان هي اف دو اكس. حد الان متفق معايا شنو درنا من هنا لهنا؟ شي حاجه بسيطه بزاف. الوغ نكملوا. الوغ كار لان اف مالها مورفيزم. مزيان. الوغ عندنا اننا نخدمو دابا داك الافتراض اللي افترضنا. سوبوزون كو حنا افترضنا ان هذه صحيحه، دونك غنخدموها. دونك هذه غنروبلاسيوها بهذه، يعني غادي تولي لنا دونك كتساوي لنا اف اكس اس ان، نعوضوها باف دو اكس لكل اس ان، دونك تي اف دو اكس. متفق معايا؟ سي تري بيان. الوغ اشنو عندنا هنايا؟ عندنا ان تي، هاد تي اشنو قانون؟
كاين في جي بريم جروب. الا كان جروب فان اكس اس ان درنا كومبوزي اف يعني كيولي جمع. الا بغينا نجمعوهم علاش؟ لانها جروب هذا القانون هذا كيطبق عليها. دونك هذا شنو كيساوينا اف دو اكس الاس اش ان بلس ان اللي عندنا هنا راه اس ان هنايا بلس ان. سي تري بيان. باش بدينا بهادي لقينا هادي. دونك حنا مونطرينا داكشي اللي بغينا. سي بيان. دونك بور ولكن خاصنا نكتبوا شنو خدمنا. بور لا ريكيرونس فإن اف دو اكس ان كتساوي لنا اف دو اكس لأس. سي بيان. ولكن اش بور ما تنساش بور ان كيساوي لنا صفر و ان اكبر من صفر يعني ان اكبر او يساوي صفر. ولكن البروف قالك خاصها زد يعني مازالنا بارتي وحده اخرى خاصنا نبينوها حيت كتكون ان سالبه. دابا بيناها حيت كتكون ان موجبه. مزيان نمحيو هادشي ونكملو بلا ريكيرونس. سي تري بيان. الوغ دابا بوغ ان موجبه نمحيو هادشي. الوغ دابا بوغ ان سالبه بوغ ان كتنتمي لنا زد ولكن ان مالها سالبه. مزيان. باش ما تقوليش راه سالبه صافي راه تاخذ الارقام فيهم الفاصله ناقص الفاصله داكشي علاش درت هاد الزد هادي ان كنتمي زد و ان مالها سالبه. ولا نديرو كنتمي زد موان صافي راه بحال زد موان ايطوال يعني ما كاين الصفر وداخلين هنا الشيء البوزيتيف. مزيان. الوغ عندنا ان مالها نيجاتيف اون نابوز شو معايا اون نابوز غنحطو شو معايا ان كتساوي لنا ناقص ام. مزيان تبع معايا ان كتساوي ناقص ام. سي تري بيان. ان نيجاتيف كتساوي لنا ام الا ضربناها في الناقص تولي نيجاتيف يعني ام بوزيتيف يعني ان ام دونك ام مالها بوزيتيف. علاش؟ الا كانت ام نيجاتيف في النيجاتيف يعطيك بوزيتيف يعني ان بوزيتيف وان بوزيتيف. حنا قلنا ان نيجاتيف دونك ام مالها بوزيتيف. سي تري بيان. الوغ تبع معايا مزيان. الوغ الا جبنا هاد ام لهجه شنو تعطينا ان بلس ام شنو كتساوي لنا زيرو. سي تري بيان. الوغ غندخلو الاكس يعني اكس ان بلس ام اشنو كتساوي لنا اكس اس زيرو. صافي مزيان. اكس اس زيرو شكون هو اليمون نوتر. سي تري بيان. نسيت نبين معايا الا كان عندنا البلس نقدروا نفرقوه يعني اكس اس ان اش من قانون بالنسبه لاكس شنو قلنا هي ايطوال يعني نديرو ايطوال اكس اس ام صافي. كتساوي لنا ماشي بريم لان حنا بالنسبه لجي ايطوال. مزيان. الوغ حنا الهدف ديالنا هو اننا نبينو ان اف يعني خاصنا ندخلو اف دونك اف دو اكس موان زا اف دو اكس اس ان كتساوي لنا اف دو اكس ان. مزيان. الوغ شو معايا هاد القانون هذا خاصنا نفرقوه. وي غنخدمو هاد القانون يعني ندخلو الاف يعني تعطينا اف دو اكس ان ايطوال اكس ام اشنو كيساوي لنا اف دو او. الوغ هذا كي امبليكي. سي تري بيان. هذا مورفيزم يعني نقدروا نفرقوه على هذا الشكل يعني تعطينا اف دو اكس ان مزيان وهنا اف دو اكس ام. سي تري بيان. اشنو كتساوي لنا هذا شنو كيساوي لنا او بريم. ها هي او بريم ركز معايا مزيان. الوغ دابا حنا حصلنا على اف دو اكس ان ايطوال دونك خاصنا نطيرو خاصنا لو انفيرس. علاش لو انفيرس؟ باش هاد الام هادي نعوضوها بالناقص والناقص مع الناقص يمشي باش تبقى لنا ان هنايا. صافي نتمنى نكون فهمتوا تفهموا دابا حيت نخدمها شي سامبلومون شنو غادي ندير غنضرب في الانفيرس يعني تعطينا اف دو اكس اس ان دي اف دو اكس دونك هاد اكس اس ان هادي راه كتساوي هادي غنخدمو حنا هاد التيوريم. صافي علاش؟ لان ام عندنا بوزيتيف كتبوها هنايا شوف معايا عندنا ان شو معايا عندنا ان ام
بوزيتيف. علاش ان بوزيتيف؟ ها هي بما انها ان بوزيتيف حنا راه بينا في الاول بوغ ان كيتساوي لان المجموعه ان يعني بوزيتيف مجموعه ان، هذا كيعني ان اف دو اكس اس ان كتساوي لنا اف دو اكس على ان. الا كانت ان بوزيتيف دابا خاص كنبينوها حيت كتكون ان نيجاتيف. عندنا حنا هاد ام هادي راه بوزيتيف يعني نقدروا نطلعوها للفوق صافي مزيان. ها هو عندنا ان نديروها بين قوسين ام بوزيتيف. هذا كيعني ان اف دو اكس ان هنا ان ما نقدرش نديرو لان ان نيجاتيف مازال ما بينا، اما ام راه بوزيتيف كتساوي لنا اكس يكون اس ام. سي تري بيان صافي. دابا نحاولوا نضربوا في لانفيرس ديال هذا. يلا سير معايا اف دو اكس ان تي اف دو اكس ام تي اف دو اكس ام في لانفيرس ديالو يعني موان زان. مزيان باش هذا يعطينا لو اليمون نوتر. سي تري بيان وها كيساوي لنا او بريم في اف دو اكس ام على موان زان. علاش؟ باش الموان زان مع الام يعطينا موان ام وموان ام تعطينا ان. شكون هذا؟ او يعني اف دو اكس ان تي هذا لو اليمون نوتر او بريم لان كنهضروا على الايماج يعني كنهضروا على تي. مزيان كتساوي لنا او الا ضربنا في اي طرف هنا رصا هنا تي. ما تنساش القانون اللي عندنا هنايا بريم هنا تي. مزيان يعني هذا مع هذا شنو غادي يعطينا؟ يعطينا اف دو اكس ام اس ناقص واحد. مزيان هذا مع هذا يعني تعطينا اف دو اكس ان لان هذا اليمون نوتر كيساوي لنا. تبع معايا اشنو قلنا؟ قلنا ان اكس موان زا كتساوي لنا اس موان زا. اس موان زا نقدروا ننزلوها لتحت عادي. ها هي اس موان ها هي موان زا نقدروا نهزوها ننزلها هنا ولا هادي عاديه كاع نضربها في الموان غتعطينا اف ولا عاديه كاع عادي نضربوها في الموان بلا ما ندخلوها في اكس. راه ما دخلش اصلا في اكس. هاد الموان مع هادي يعني موان ان. مزيان الوغ حنا شنو بغينا نبينو؟ خاصها تكون هاد موان ام هي ان هي ان ولكن حنا راه عندنا موان ان هي ان ها هي صافي. دونك ان هي موان ان يعني هنايا شنو تقول لي عندنا اف دو اكس ان كتساوي لنا اف دو اكس اس ان حيت عندنا ان ساوي لنا اف ان بوغ توت ان مالها نيجاتيف صافي. احنا بينا بوغ نيجاتيف بينا بوغ بوزيتيف بوغ ان كتساوي زيرو. دونك احنا بينا البروبريتي ديالنا بوغ توت ان ابارتيان ا زد. الوغ نتمنى انكم فهمتوها صافي. الوغ نحاولوا نمحيو هادو ونكملوا الكور ديالنا. كور طويل شويه ولكن المهم هو انكم تفهموا. الوغ soit G prime, G seconde. Trois groupes. Considérons F واحد l'application. شنو عندنا؟ نكتبوها هنا باش نفهمو مزيان. عندنا F واحد l'application. هنا بغينا نديرو composé F de G étoile d'envers G prime et وعندنا القانون الثاني وهو G الفونكسيون ابليكاسيون الثانية وهي G يعني G prime étoile oui là il fait la G oui étoile d'envers G seconde. مزيان الوغ إلا بغينا نشوفو بغينا نحسبو الكومبوزي يعني جيرون اف. فاش معرفه جيرون اف خاصو يكون اول حاجه لونسومبل دو اريفي ديال اف كيساوي لونسومبل دو ديبار ديال جي. مزيان صافي. لونسومبل دو اريفي ديال اف راه لونسومبل دو اريفي هو هذا كيساوي لونسومبل دو ديبار ديال جي. سي بيان يعني هذا كيمشي مع هذا يعني كيبقى لنا هذا يعني كيبقى لنا هذا جي ايطوال طونفير اش جي سكوند. مزيان يعني وي سي تري بيان. دونك قال لك الا كان في هاد البروبريتي هادي الا كان كيجي او اف مورفيزم الا كانوا مورفيزم يعني ان جيرون اف حتى هو اي اوسي مورفيزم دو جروب حتى هو مورفيزم دو جروب. سي بيان نقدروا ديمونطريو عليها. دونك اخر ديمونستراسيون هاد الاخرين قلنا انكم حاولوا نتوما ديمونطريو عليهم لان طولنا بزاف في الكور. الوغ غنحسبوا غنبينوها عادي. عندنا جيرون
جيرون اف ديال اكس ايطوال اكس موان 1 اكس بريم جوج عناصر صافي. اشنو قلنا اكس و اي كيتسميو لنا جي، يعني كيتسميو هاد المجموعه هادي اكس. عندنا نكتبوها هنايا باش تفهموا، عندنا بوغ توت اكس و ايغريك ابارتيان ا جي، ولا نديرو اكس بريم ابارتيان ا جي صافي. الوغ فإن جيرون اف ديال اكس ايطوال اكس بريم خاصني نبينها انها كتساوي هاد القيمه. يلا تبع معايا شنو كتساوي لنا هادي. كتساوي لنا جيرون ديال لا فونكسيون ديالنا اكس ايطوال اكس بريم. مزيان. الوغ تبع معايا اكس كنعرفوا ان هاد الفونكسيون اف مالها مورفيزم. مورفيزم ها هي اف مورفيزم من هنا لهنايا، يعني من ايطوال لتي مقلوبه، يعني غتولي عندنا شنو كتساوي هاد القيمه هادي. كتساوي لنا جي عامل على اف دو اكس تي مقلوبه اف دو اكس بريم. علاش؟ لان اف مالها مورفيزم صافي. راه قلنا ان اف مورفيزم سي تري بيان. الوغ اف دو اكس اشنو قلنا؟ ايطوال اف دو اي. وي سي بيان. الوغ شكون هي اف دو اكس؟ تبع معايا شكون هي اف دو اكس؟ هي ايغريك صافي. الوغ يعني ان هادي كتساوي لنا هي واحد العنصر، واحد الاليمون مناش من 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 جي ايطوال تي بريم، يعني هي الايماج ديال هذا. دونك هذا الا كانت عندنا اكس طونفير ايغريك، فهاد ايغريك هي اللي كاينه هنا، يعني ايغريك طونفير اكزومبل زد، يعني هذه هي هذه، لان نفس الانسومبل صافي. بالنسبه للجي غنسميوها ايغريك، يعني هذا كيساوي لنا جي دو ايغريك تي ايغريك بريم صافي. حيث ان ايغريك كيساوي اف دو اكس، متفق معايا، و ايغريك بريم كيساوي اف دو اكس بريم صافي. الوغ و ايغريك لاش كينتمي؟ ايغريك راه كينتمي لنا لهداك، كينتمي لجي، كينتمي لجي، وهذا كينتمي لنا جي. سي تري بيان. الوغ دونك نكملو. الوغ عندنا جي حتى هي مالها جي مورفيزم، يعني حتى هي نقدروا نفرقوها، ولكن هناش من تي هي من تي لاش لهاد مقلوب ديال المثلث صافي. الوغ يعني اشنو غادي يعطينا؟ جي ديال دو ايغريك، ها هي هنايا جي دو ايغريك بريم. طبقنا لا غولاسيون ديالنا. علاش؟ لان جي مالها مورفيزم. مزيان. الوغ ايغريك شكون هي؟ هي اف دو اكس، نقدروا روبلاسيو هنايا، وهذه هي اف دو اكس بريم، يعني جي هي اف دو اكس، ايغريك هي اف دو اكس، ها هي، و جي هي اف دو اكس بريم. مزيان. اف دو جي هي جيرون اف، هي جيرون اف بالنسبه لاكس، وهنايا وهذه جيرون اف بالنسبه لاكس بريم. دونك واش تحققت القضيه؟ وي. حنا بدينا من هذه قانون ديال الاطوال ها هو، ومشينا للقانون اللي عندنا ها هو، وفرقناها، كتبنا على شكل مفرقه. سي بيان، يعني انها تكتبت على شكل، يعني انها مورفيزم، يعني ان جيرون اف اي مورفيزم. وي مورفيزم دو جروب صافي. سي بيان. الوغ صافي هادشي اللي كاين. دونك نقراو هاد لي بروبريتي عندنا هنايا. قال لك سي اف اي بيجيكتيف فان اف موان زا اكزيست، هادي عرفناها في لابليكاسيون صافي. الا بينا ان اف بيجيكتيف راه كت ادمي ان فونكسيون ريسيبروك اف موان زا صافي. الوغ الحاجه جديده هو الا كانت عندنا اف مورفيزم وعندنا اف بيجيكتيف، فان اف موان زا حتى هي اوسي فانها مورفيزم. تقدروا ديمونطريو عليها، حاولوا ديمونطريو على هذه صافي. ثاني حاجه، الا كانت عندك اف مورفيزم و اش ان سو جروب دو جي الاولى عندنا هنا، فان اف دو اش الايماج ديالها فانه حتى هو سو جروب صافي. سو جروب عندك دو ميثود، اما تختار الميثود اللي فيها 3 المراحل ولا الميثود الجوج اللي فيها 2 مراحل. لا ميم شوز هنايا، اش اي ان سو جروب دو جي بريم، يعني جي بريم هذه، فان اف موان زا يعني لا فونكسيون ريسيبروك ديالها موان زا، فان اون سو جروب دو جي ايطوال، يعني اكس ديالها سي سامبلومون. الوغ حاولوا انكم ديمونطريو على هادو. الوغ نتمنىكم
حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في التكميله نتاع الكور ديالنا.